هاي، انا ساره. اول مره تشوفوني انا بعمل فيديوز ازاي نطور من نفسنا وازاي نوصل احسن نسخه مننا. فيديو النهارده هو لاي حد حابب يتغير او حابب يغير حاجه مش عاجباه في نفسه. طيب انا عشان اعمل كده محتاجه حبه حاجات امشي بيهم الاول عشان احس في تغيير، او زي ما الناس بتقعد تقول لك اختفي اختفي وغير من نفسك. طب ازاي هختفي وازاي اغير من نفسي؟ كل حاجه دي هنفهمها واحده واحده. بس اول حاجه بقى احنا بنشوف ناس بتعجبنا قوي، يعني بيبقى شكلهم حلو قوي، لبسهم تحفه، عاجبنا اسلوبهم من بعيد، شايفينهم كويسين. بس اول ما بنقرر ان احنا نتعرف عليهم ونقرب منهم بيبقى اسوأ قرار ممكن الواحد خده في حياته. ليه؟ عشان بيبقوا فاضيين من جوه، عشان بيبقى عندهم عقد نفسيه وحاجات كتير قوي تعباهم من جوه وما اشتغلوش عليها عشان يتخلصوا منها، او حتى بس الاثار بتاعها يبقى هو بس الموجود، وما يبقاش شخص مريض وهو بيتعامل معاك عشان هو صغير كانت اهله تعبينه فطلعوه شخص مريض مش سوي. فدي مش مشكلتك انت خالص، مشكلته هو انه المفروض يحل المشكله دي، لان خلاص هيفضل عايش في دور الضحيه لغايه امتى. دي مش قصتنا النهارده. فاحنا عشان منبقاش الاشخاص ديت محتاجين نتغير اللي جوه، زي ما احنا مغيرين شكلنا من بره ولبسنا تحفه وكل حاجه فينا كويسه، محتاجين كمان نغير بقى اللي جوه. ازاي بقى هغير اللي جوه؟ ده الفيديو بتاع النهارده. اول حاجه عشان اعمل جلو اب محتاجه اسال نفسي 5 اسئله. 5 اسئله دول هيوضح لك حاجات كتير قوي انت المفروض تكون عارف انت هتشتغل عليهم ازاي. بمعنى ان اول سؤال هو ان انا اكتب ايه نقط القوه بتاعتي وايه نقط الضعف بتاعتي. ليه؟ عشان باختصار قوي نقط القوه دي احنا هنعززها، احنا هنرفع منها، احنا اي حد هيقول لنا بس اي حاجه. نقطه القوه دي بتاعتي انا عندي، بعرف اعمل كذا، بعرف اتكلم كويس، بعرف اي حاجه بعرف اقولها او بعرف اعملها او بعرف اشتغل فيها انا بكتبها وبعظمها قوي. ليه؟ عشان دي الحاجات اللي هتنفعني فيما بعد. طيب ايه نقطه الضعف بتاعتي؟ نقطه الضعف بتاعتي انا بكتبها، ولو مش بعرف اغيرها مش بقولها لاي حد خالص، مش بقول لحد ممكن يستغلها بعدين، مش بقول لصاحبتي تعالي لي بيها تقولي لا دي كويسه وزي الفل. صاحبتك الكويسه اللي زي الفل دي ممكن بعد كده تقلب عليكي، فما نعرفش، ما ينفعش نقول حاجات احنا مش عارفين الشخص اللي قدامنا ممكن ياخدها منه ازاي. ممكن يفضل فاكرها في دماغه، ممكن كل ما يشوفك يفتكر ان انت الشخص اللي قلتي له ان انا ضعيفه في الحته دي، فكل ما يحصل في موقف قدامه يفتكرها بيكي. فعشان ما نطولش في النقطه دي كتير، نقطه الضعف بتاعنا بنشيلها، مش بنقولها لحد لو هي مش بتتغير. تمام. تاني حاجه وهي ان انا بكتب الشخص اللي عايزه اكون عليه بعد 5 سنين. يعني ايه يا ساره؟ يعني انا دلوقتي ساره كاتبه الشخص اللي عليه عايزه 5 سنين. هو انا ضامنه ان هعيش بعد 5 سنين؟ يا جماعه احنا مش بنقول ان انت هتقومي تعيشي دلوقتي بعد 5 سنين، انا بقول لك اكتبي الحاجه اللي انت عايزه توصلي لها عشان تبقي فاهمه انت ماشيه ازاي، ماشيه في طريق عامل ازاي. انا كاتبه كساره مثلا ايه؟ عايزه اتخرج من كذا، عايزه اشتغل كذا، عايزه اعيش في بيت كذا، عايزه اسافر كذا، حياتي. فانا هو ده اللي انا قصدي تعمليه. ليه؟ عشان ابقى عارفه انا ماشيه ازاي، مش ابقى عندي خطه واضحه ماشيه ليها، مش الحياه هي اللي بتاخدني كده زي ما انا عايزه. تمام. تالت سؤال بقى وهو معانا، لو انت هتعيش باقي من السنه بس، بعد شهر عليكم كلكم يعني كلكم ان شاء الله تحققوا كل حاجه اللي انتوا عايزينها وتعيشوا قد يعني كتير قوي، بس لو انا هعيش الباقي بس من السنه، هتحب يكون عملت ايه؟ هتحب يكون جربت ايه؟ هتحب يكون ايه الحاجات اللي انت مستنيها هتتعلمها وما بتجيش الحاجه اللي انت عايز تتعلمها دي، ما بيجيش الوقت ليها؟ ايه الحاجات اللي قلت هتعملها السنين اللي جايه كلها وما عملتهاش لغايه دلوقتي؟ فكل حاجه دي لما نكتبها او لما نفكر فيها هتحس ان انت عايز فعلا تقوم تعمل الحاجات دي دلوقتي. فالحاجات اللي ينفع تعملها تبدا بيها او جاهزه، ومفيش حاجه جاهزه مليون في الميه، فهتلاقي ولا حاجه مناسباك، لا قوم ابدا بقى في اي حاجه فيهم. ليه؟ لان انت لو انت مستني مثلا تتعلمي السواقه لما تجيبي العربيه المعينه، فانت طول ما انت مش هتعلم السواقه فمش هتجيبي العربيه المعينه، هتفضل قاعد. هتقول هفتح شركتي لما يكون معايا 2 مليون جنيه. طب انا دلوقتي مش معايا 2 مليون، يبقى انا عمري ما هفتح شركتي. فلا، انا هقوم بقى اشوف بقى ازاي انا هستلف او هجيب قرض، او هشوف بقى انا هشتغل ازاي، هبيع ايه عندي، اعرف دلوقتي اجيب بيه اللي انا عايزه عشان افتح بيه شركتي الصغيره، بعد كده لما تكبر نرجع الحاجات دي تاني. ففكره ان انا افكر بقى، يعني انت مستنيش كل حاجه جاهزه عندك. مثلا هتيجي تقول لي مثلا انا عايزه دلوقتي اسافر بره، فخلاص انا هقوم اسافر دلوقتي. مفيش حد عنده حاجه جاهزه يا جماعه، بس المشكله بس ان احنا بنحاول بس مش اكتر. طيب رابع سؤال وهو الحياه بتاعتك اللي انت عايز تعيشها، ايا كان دلوقتي ولا بكره ولا بعدين، الحياه دي بتاعتك ولا واخدها من الناس على السوشيال ميديا، ولا واخدها من ابن عمك اللي اهلك كلهم بيقارنوك بيهم، ولا واخدها من حد من قرايبك، ولا واخدها بس من اهلك اللي كل شويه بيقارنوك بحد؟ يعني انت الحياه اللي عايز تعيشها دي بتاعتك فعلا؟ يعني انت فعلا عايز تطلع مثلا دكتور او عايز تطلع مهندس؟ انت فعلا مثلا عايز ايه؟ عايز تعمل اي حاجه فعلا انت عايز تعملها ليك، ولا عشان شخص قالك ان الحاجه دي دلوقتي كتير ومتاحه والناس كلها بتشكر فيها فهتدخل الحاجه دي؟ هل انا دلوقتي عايزه اطلع مثلا
اي حاجه عشان انا عايزه اطلع على الحاجه دي، ولا عشان الناس بتقول، عشان الناس يقولوا عليا انا كمان؟ في فرق يا جماعه بين ان انا بختار الحياه اللي انا عايزه اعيشها، وبين ان انا باخدها من حد كوبي بيست وعايزه اعيشها زيه. في فرق بين ان انا بشوف حبه صور على النت فعايزه اعيش واشتغل زي ما الناس دي بتعمل عشان بس اقول ان انا حياتي كده. طب فيما بعد يعني لو هي الحياه دي مش هترضيك فعلا دلوقتي بلاش، لو هي مش راضياك بلاش. ففكر الحاجات اللي انت فعلا عايزها دي بتاعتك ولا مش بتاعتك. ده اكتر سؤال لما تجاوبه هتعرف ان انت بتختاره كله وانت عايزه ولا مش عايزه. لو انت بتختار حياه مش بتاعتك، اختار حاجات تناسبك، لان الدنيا فيها كتير قوي. الدنيا مش محتاج ان انت يبقى فيه 3 4 منك، هو كفايه واحد من شخص لكل واحد بس. يعني مش لازم يبقى فيه من ساره 20 نسخه غيرها، لا، هو كل واحد يبقى ليه نسخه لوحده مميزه معروف بيها. متاخدش حد وتقول انا عايزه اعيش زيه، يعني بناخد بس حياه القدوه مش اكتر. طيب 5 سؤال وهو الاخير، ده هياخد مننا كتير قوي شرح. بص هنجيب بقى النوت بوك بتاعتنا او الحاجات اللي انتوا بتجيبوا فيها كل الاسئله دي، ونجيب بقى صفحه لوحدها فاضيه. ليه؟ عشان هنقسم الورقه 5 جوانب اللي المفروض تبقى عارف ان انت عايش عليهم ازاي. اول حاجه هم مش بالترتيب بس يعني اللي انتوا عايزينه بقى: الجانب الديني، الجانب الاجتماعي، الجانب النفسي، الجانب المهني او الدراسه على حسب بقى انت كبير ولا انت فين، يعني في المدرسه ولا فين، والصحه. ايه بقى هعمل فيهم ايه دول بقى؟ اي انسان طبيعي عنده ال5 جوانب دول. في جانب بيبقى ساقط، وفي جانب بيبقى حابه، وفي جانب بيبقى شاطره فيه قوي، وفي جانب بيبقى لا. يعني لو انت مثلا هنفترض ان انت دلوقتي عملت الورقه دي، ممكن تكون جانب مثلا مش شاطر فيه قوي، ان انت ممكن اجتماعي قوي، بتتعرف على الناس بسرعه، كويس، بس مش بتشتغل، مش ما عندكش مهنه ولا شاطر في دراستك ولا عارف تحقق اي حاجه. طب ما دي مشكله، ودي مشكله كبيره قوي، لان الفلوس مش هتيجي غير لما تكون بتشتغل، او يكون عندك مهنه بتعملها، او لما تكون بتذاكر، عشان لما تذاكر تدخل في حته معينه تشتغل بيها فيما بعد. فده سبب رئيسي يخليك دلوقتي، ده جانب من جوانب الحياه البايظه اللي لازم كده. طيب الصحه، يعني اعمل ايه صرف الصحه؟ حبيبي ايه دلوقتي جسمك مليان شويه، طب ما نخس، نروح لدكتور، ممكن نقلل شويه اكل، ممكن نروح تمرين. يعني نشوف المشكله فين ونعالجها، نشوف المشكله فين ونعالجها. انا شخص مثلا مش باكل كويس، فهيدخل معايا بقى في مشاكل انيميا ولا مشاكل ضغط ولا مشاكل سكر. طب ما ناكل كويس عشان ما نضيعش حياتنا. عشان بص بصراحه، لو كل حاجه جاهزه في الحياه وصحتك مش جاهزه او مش معاك، فانت مش هتستمتع باي حاجه في حياتك. وش يعني وش بجد. فصحتك ثم صحتك ثم صحتك. دينك بقى انت شوف انت وعلاقتك انت وربنا بقى ماشيه ازاي، دي حاجه بتاعتك انت، ولا انا ولا غيري ولا غيري ولا اي حد محتاج ينصحك، دي حاجه بتاعتك انت وربنا. طيب الاجتماعي، هل انت عندك صحاب؟ هل علاقتك مع اهلك كويسه؟ علاقتك مع الناس اللي حواليك في الشغل كويسه، مع اصحابك المدرسه في الجامعه؟ دي حاجه مهمه قوي يا جماعه. احنا بنتعامل مع ناس، فالناس دي لازم يبقى علاقتنا بيهم كويسه. لو علاقتنا بيهم وحشه احنا مش هنطيق المكان اللي هم فيه، ودايما هيبقى اي مكان بتروح عندك فيه مشاكل مع الناس، فدي مش هتبقى انت اكيد حابب كده. فنصلح علاقاتنا على قد ما نقدر. نفسي بقى دي اعمل لها ايه بقى؟ دي بقى يا حبايبي تجيبوا نوت بوك تاني تقعد تكتب فيها كل حاجه عن نفسك، ايه الحاجات اللي عايز تتعلمها، ايه الحاجات اللي عايز تبطلها، ايه الحاجات اللي هي عاجباك، ايه الحاجات اللي انت عايز تنميها فيك، ايه الحاجات اللي انت عايز توصل لها. انا عايزه ايه من جوايا، انا عايزه اوصل لايه، انا عايزه احلم بايه، انا عايزه نفسي اشوف ايه. كل بقى الحاجات دي بترجع لك انت. دي نفسي اللي انا بتكلم معاها وبشرح لها، وبدي اللي بعمل تدوين بالليل واقعد افكر كده انا عملت ايه النهارده، طب انا اتبسطت من ايه النهارده، طب هل انا اتضايقت من ايه النهارده. كل حاجه دي نفسي بشتغل عليها وبشوف هي فيها ايه ومحتاجه ايه. تمام. فكل جانب من دي مهم قوي، معتمد عليه جزء كبير من حياتك. فلو ما غيرتش الحاجات دي او ما شفتش الحاجات اللي ناقصاك وعملتها، انت الوحيد اللي هتتعب في حياتك. فعشان تعمل جلو اب محتاج تجاوب على ال5 اسئله دول، حتى لو ياخدوا منك وقت كتير، بس جاوب بصراحه. عشان بعد كده هنتكلم في فيديو جديد نعرف بقى، بعد ما عرفت كل المشاكل اللي عندي وعرفت المزايا بتاعتي، المفروض بقى اعمل ايه. يعني بعد ما جبتهم كده قدامي هفضل قاعد قدامهم؟ لا. انتظروني في فيديو جديد، متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه. باي باي.